السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، عشاق كايا Meubles، مرحبا بكم، مرحبا بالجميع عند كايا Meubles. دخلت السلعة تاع les abonnés تاعنا، la commande بدات تدخل. طولنا عليكم شوية، سمحوا لنا سمحوا لنا سمحوا لنا. Bon، غندخلوا هذو les tables هذو تاع واحد الاخت. على كل حال عندها kit complet، عندها salle à manger، هذه salle à manger ب les chaises تاعها démontées parce que راح تتشارجا دوكا. هاي السلعة ما شاء الله لا قوة الا بالله. يا en généralement كي يلحق رمضان يولي ال fauteuil و table basse و table salle à manger يوليو يتمشاو ما شاء الله. Eh ben حنا عندنا les promotions خاوتنا، كاين les promotions دايرينهم، super promotion في الطابله، table salle à manger و table basse. اللي تحب تدي kit ثانيك عندها promotion كبيرة ان شاء الله. Bon، عندنا table salle à manger 6 chaises avec 6 chaises، وعندنا 4 chaises، وعندنا 8 chaises. ال table salle à manger فيها كاع les couleurs، و même عندنا اللون الذهبي واللون الفضي، هكذا باش نتفاهموا، اللون الذهبي واللون الفضي اللي تجي في الطابله. زجاج trempé تاع 10 ملم، عفوا، والقياس، سمحوا لي، القياس تاع الزجاج عند كما يحب المشتري. هكا عندنا من 120 حتى ل 210، من 120 حتى 210. العرض عندنا من 80 حتى ل 110. هكذا خاوتنا. كاين الصالون magique هذا انا دايرينو super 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 promotion في ال six chaises. على بالنا باللي خاوتنا او حوانت واحد اخرين يبيعوا فيه 16 مليون و800. سامحونا خاوتنا، حنا انا دايرين له prix promotion، ان شاء الله ما يطولش بزاف هذه promotion. على بالنا باللي كسرنا السوق، ولكن عندنا شوية quantité رانا ليكيديو فيها. La carcasse ما شاء الله، l'éponge ما شاء الله. قلبوا هنايا، l'éponge ماشي D 16 ولا ظهر D 25 والقاعدة D 30. وسلعه كايا Meubles معروفه، دخلوا لجوجل كتبوا كايا Meubles، كايا Meubles، تعرفوا شنو هي كايا Meubles. دقيقة اخويا. السومه تاعو 12 مليون و500 خاوتنا، 12 مليون و500. كاين هذاك الصالون دايرو 9 ملايين و500، 9 ملايين و500، magnum مخدوم avant arrière. الطابله كاين ما شاء الله، سامحونا راهم مخلط الحانوت parce que علاه la commande انا شارجيو فيها تاع الناس. كاين طابله avec six chaises راهي بسومه ما شاء الله ثانيك، ما شاء الله ولا قوة الا بالله. Les couleurs تاع بلاطو كامل disponibles، كامل disponibles. هكذا خوتنا. كاين بالبركة على خونا déjà هذا اللي دا علينا هذا الصالون راهو جد، بالبركة على خونا. شوفوا ال finition وحكموا بانفسكم، شوفوا كيفاش نفخفخ. صالون غوتشي في ابهى حله، صالون غوتشي في ابهى حله، finition ما شاء الله، l'éponge ما شاء الله، la carcasse ما شاء الله، في كل حاجة مخدوم bien، خاصة اللون اللي خيروه الزبون. لون خير هو هذا، هذه ال bleu جاية شغل bleu vert. شوف كيفاش دايرة ال bleu، هذه جاية شغل bleu vert، bleu vert مع la couleur هذه، مع البيج، مع ال blanc sale رايحة للبيج، ماشي رايحة لل gris. هذه ال blanc sale شوف كيفاش دايرة، هذه رايحة للبيج. وشوف ال blanc sale هذه كيفاش رايحة، هذه رايحة لل gris، هذه رايحة للبيج، وهذه رايحة لل gris. شوف كيفاش دايرة تحفة. هذا الاخ رانا قريب نكملوا له trois places تاعو، ربي ان شاء الله يدي صالون تاعو. و les tables salle à manger كيما عودتكم كايا Meubles كاين اشكال وانواع، والاسعار تاع الطابله salle à manger six chaises تبدا من 4 ملايين و800 حتى ل 8 ملايين و500. Les pieds كامل hêtre، كاين كيما هذه les pieds في الحديد، و les couleurs هنايا في البلاطو كامل متوفرين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته، الى فيديو اخر ان شاء الله. السلعة كامل متوفرة عند كايا Meubles كما عودتكم، وما تنساوش les commentaires وال partage، واي تعليق او استفسار ولا ماذا بكم تحطوه لنا في les commentaires هكذا باش تساعدونا ونساعدكم ثانيك. الى الملتقى في فيديو اخر ان شاء الله.